شكون اللي راهي حابة تشوف النتيجة النهائية تاع البالكون تاعي؟ اروحوا البنات نشاركها معكم، على بالي بلي راح تعجبكم، على بالي بلي راح تحفزكم، surtout اللي مازالهم شوية retard. شوفوا هاد la vidéo راح تحفزكم بزاف بزاف. حبيباتي السلام عليكم، شراكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا كامل كيما راكم مهنيين. مرحبا بكم في فيديو جديد. اللي دخلوا جديد نقول لكم نورتوني وربي يعطيكم ما تمناو، فقط ما يعني فضلا وليس امرا ضغطوا زر الجرس وتفعيل يعني تفعيل الجرس، واكيد abonner وهكا باش يعني كامل جديد تاع القناة تاعي يوصلكم. شوفوا البنات كيفاش لقيت الحالة كي جيت، يعني لقيتها عاودت لقيتها كارثة اكثر من اللي كانت. إيه بصح معليش، كان صبخها الزوج دارها بالجير، دارها يعني دارلها une couche تاع جير، ومن بعد واقيلا ما خرجتلوش بيضاء، إيه راح دارلها الصبيغه. اول حاجة كيما راكم تشوفوا بديت بها بهاد الطابونه. بالنسبة لبالك المتتبعات اللي دخلوا جدد ما يعرفوش بلي انا عندي طابونه هذه بزاف هايلة و pratique، اذا يعني راهو في يدكم ومقدور وكلش والله ما تندموا عليها، خير من هذيك الطابونه اللي كانت بكري نطابسولها وديري طابوري وحالتك حاله. هذه بالوقفيه تخدمي، en plus فيها هذاك plan de travail، واش نقول لكم حاجة يعني والله غير تافي بالغرض، surtout اللي عندهم problème في ظهرهم ما يقدروش يطابسوا ولا، راح تعجبكم بزاف هايلة. واذا راكم حابين اي حفصة منين شريتها ولا ال contact تاعو ولا، ابعثوا لي في الانستغرام نعطيكم la page تاعو directement. وسهلة ولا غير سهلة. استعملت لها لهنا كما راكم تشوفوا، رحت جبت الماء سخون يغلي وقاعدة نرغون فيها بالطبع، يعني بعد ما شوفوا ما نكذبش يعني كنت صلحتها ما وريت لكمش، كنت صلحت كامل الدنيا، ومن بعد رميت الماء سخون، رميت واحد زوج ولا ثلاث بيان نتاع ماء سخون، وعاودت وليت لهنا قلت ما بيدمان بديت نخدم هكا. راكم تشوفوا ها راني نخدم غير بالماء سخون، بالعاني خدمت بالماء سخون، ونقول لكم علاش، باش الدنيا تخرج تشعل. شوفوا الله يبارك كيفاش خرجت الدنيا تشعل، هذيك الرخامه خرجت لي تبرق بريق، surtout هذاك الجل اللي استعملته. واذا يعني لقيتو هاد ال frottoir تاني ننصحكم به parce que هايل ولا غير هايل و pratique، يعني شوفوا راكم تشوفوا فيا يعني بالخف جبت ونشفت، خير من الشيفونه تقعدي تنشفي فيها même ترمي الماء بصح تعاودي تنشفي بالشيفونه parce que يقعد لك الماء وكلش، ولا تقعد لك هكاك مبرقعه. هادي تجبدي ونشفى تدوري عليها بهذاك microfibre وتتهناي منهم. المهم حبيباتي بهذه الطريقة تاني لهنا كنت غسلتها، يعني شوفوا غسلتها بالطبع وشلتها، هذه غسلتها غير من برا، هذه لازم لها غسله كبيرة من الداخل، mais ماشي دوكا، ماشي يعني هي راهي نقية، mais هذاك الزجاج شوية حتى لازم نعاود نزيد ندير لها. كانت عندي بزاف الخدمة اليوم ورمضان يعني ما بقالوش بزاف، et ben قلت يا liquider وين ما بقالوش بزاف قولوا لي غدوه ان شاء الله كي تشوفوا la vidéo تكون غدوه ان شاء الله رمضان، ان شاء الله يا ربي يدخلوا علينا بالصحة والهنا. المهم toujours كنت دايرة باسي يعني بيدون هكا تاع ماء سخون وبالطاسه نرمي فيه ونحك bien sûr بالجهة، قاعدة نحك بالجهة ونرغونها مليح، يعني نحكها نكرطها من هذيك الصبيغه ونحكها مليح ونعاود نشللها ونجبد ب frottoir. ما صورتش معكم كامل المراحل حبيباتي هكا يعني باش ما يكونش فيديو طويل وراكم عارفين، parce que نفس الخدمة يعني هذه هي لهنا رغون اجبد كرطي هذيك الصبيغه ولا غير عييت ما نكرطو هذاك صباعي المريض ولا غير بيكيتو شحال من خطره، parce que مازال ما براليش يعني مليح، بصح ولا غير راني نخدم واش ندير، جاني في اليمنى بصح obligé عليا نخدم بهذه الطريقة حبيباتي. نقعد هكا نكرط فيه قلبي خرج كرت واش نقول لكم، غير هذا الباب يا حبيباتي اللي ما حبش ينصبغ ولا غير حسب لي صبغ، وكي جيت صدمة حياتي هي صح عجبتني شغل كي صبخها بانت، راكم شفتوها كيفاش كانت مع الاول كي وريتها لكم من قبل، كانت كارثة كحلة تبان دنيا كحلة تما. ودرت واحد العفسة عجبتني ça fait longtemps وانا نخمم فيها est-ce que نديرها ولا لا لا، mais من بعد في النتيجة النهائية قولوا لي واش رايكم نتوما حبيباتي، est-ce que عجبتكم ولا لا لا. كيف دخلت لهاد la chambre، يعني كنت تشوفوا فيا الفيديو السابق كنت درت الصالون، à chaque fois راني هكا حبيباتي، à chaque fois راني ندير بالجهة، ومن بعد ما رغونتها عاودت زدت شللتها بالطبع وقصحتها، يعني جبدتها وعاودت قصحت كامل الحالة. شوفوا قصحت لهنا وخرجت لبرا كيف زدت جبدت وسلام بحري. ما نكذبش عليكم يعني les produits هادو اللي راهم دوكا في الاسواق والله غير صدقوني يمدوا لك نتيجة. شوفوا كيفاش خرج يبري يشعل شعيل هايل هايل بزاف هذاك ال gel. Alors كيما شفتوا حبيباتي انا لهنا بدور. دوري واش رحت درت، خليت الدنيا parce que برا كنت جبات وكلش. قلت لكم ما تزيدوش تهضروا لي على الباب هذا، كان حسب لي نصبغ وهو ما صبغوش. زدت عاودت رحت بطبيعة الحال جبت كامل الدار، يعني سيقت ماشي جبت، جوزت نشاف كامل على الدار. هكا راني ندير هاد الايامات، كل ما نعول على جهة نخدم هذيك الجهة ومن بعد نروح نزيد نجوز نشاف على كامل الدار. انا صراحة التسياق ماشي كل يوم، ولا يعني النشاف هذاك ماشي كل يوم، عندي نهار بنهار، زوج خطرات، يعني يومين بيومين، كل خطره كيفاش. يعني يومين بنهار ماشي يومين بيومين يومين ونهار هكا، parce que راكم عارفين انا ما عنديش العفس بزاف وهكا. بصح هاد الايامات راني داخله عليها كل يوم تسياق، عبالي دوك يجي رمضان صح نخدم الشغل ونسيق، بصح والله ما كيما يكون فترة، ما نكذبش عليكم. عاودت وليت بعد ما كملت كامل تسياق تاع الدار، عاودت وليت لهنا وواسيت، يعني بديت نفرش معاكم في الزربيه تاعي، ولا بديت plutôt نفرش معاكم في البيت هادي باش تشوفوا الشكل النهائي تاع البيت. قولوا لي حبيباتي نتوما تاني لحقتوا تحضيرات مازال واش راكم دايرين فيها، كملتوا؟ انا الحمد لله والله غير بعد ما كملت هادي ça va والله الحمد لله. وعلى بالكم كملت منا، والله صدقوني كملت منا، مسحت كيما حنا نقولوا حاشاكم رجليا. دخلت للدار نلقى الزوج déjà جا قال لي هيا ما نخرجوا، زعما على اساس رايحين. دوك تشوفوا وين رحت وش شريت تاني. لهنا بطبيعة الحال درت شوية décoration واش كان عندي، يعني والله ما عندي حاجة كبيرة، بصح نحاول اني ندير، بما انه هاد البيت طرفانيه راح تكون على بالي بلي راح نقعدوا فيها بزاف ونصليو فيها bien sûr صلاة تاعنا. شوفوا حبيباتي لهنا واش رحت درت، كان عندي هاد يعني هادو كانت ماما جابتهم لي، ولا ماما يعني خيطتهم لي قبل ما نتزوج كامل، وفي ال orange ما يجوش شابين في الكوزينة، يعني la couleur ما تجيش. جات في بالي قلت علاش لا ما نستعملهمش هكا باش نشوفوا وين درتهم. دوك نوري لكم الشكل النهائي، بالكم ماكمش فاهمين، بصح دوك نوري لكم كلش. درت هذيك تاع الخبز لتما حندير فيها ساشيات، ودرت هذيك تاع ال briquet وكلش راح نديرها bien sûr لتحت. شوفوا لهنا حبيباتي كيف كيف عاودت نشفتها غير هكا بهذاك، يعني مسحتها غير شوية باش parce que كنت حاطه فوقها الدوزان. استعملتها هذاك الملمع بزاف هايل ويمد رائحة بزاف شابه ويقعدوا يبريو، فهمتوا علاش يعجبني حاجته، يعني هذا ال produit تاني هايل، تقعد كلش يبري. يا حبيباتي هذه هي الجولة، شوفوا شاركتها معكم، هذه هي الجولة تاعي النهائية. شوفوا كيفاش درتها لهنا الفريغو، هذه هي الحفصة اللي كنت حابة نديرها الفريغو، خرجتها لهنا. هذيك الطابلة تاع التلفزيون كنت حابة نبيعها ما تباعتليش، غطيتها هكا باش ما تغبرليش. en plus كما قلت لكم كنت يعني درتها لتما بالعاني، درتها لتما هكا باش يعني باش نربح، parce que كنت دايرتها في الصالون، راكم شايفين هذيك الطابله تاع التلفزيون. et ben فرغت الحالة كامل، وهذه هي. شوفوا الله يبارك كيفاش البيت ولات تبان فارغة. ال porte-manteau يعني ما عرفتش وين نديرو، قلت نخرجوا برا، لا الحوايج وكلش، et ben درتو بين الكنابيات هكا مخبي ما يبانش بزاف. وهذه هي النتيجة النهائية. وفي بلاصة الفريغو قلت ان شاء الله بالك ندير ركن الصلاة لتما، اذا درتو اكيد راح نشاركو معاكم. دخلت مباشرة ريحت غير شوية حبيباتي، ما بيد ما سخنت لي شعلت ال cuisinière تاعي على اعلى درجه حرارة، يعني باش نغسلها، سخنتها بالطبع ورشيت عليها ب Force Express هذا l'orange وخليتها تريح. ردوا بالكم حبيباتي طرشكم العين، parce que شوفوا مع السخانه شغل يولي يطرش، ردوا بالكم على صحتكم وعلى روحكم. même لهنا شوفوا هذه في ال côté، شوفوا كيفاش لقيتها، pourtant انا واقفة عليها، كم تعرفوني شتوني كيفاش نغسلها، mais خطرات ولا غير تتهاوني على حاجة. هذه من الجهة اللي من هي، شوفوا هذه الجهة نقية، الجهة الاخرى ماشي نقية، يعني ما شتاش بالك تخبات لي ولا. المهم تاني زدت حتى في الباب تاعها واسيد وخليتها. شوفوا حبيباتي ما وريت لكمش كلش، حكمت غسلت كلش، تجيكم سهلة ولا غصقوني غير هكا غير بشيفونه بالك بلا ما تحكيه، اذا كان زعما كيما هكا واقفة عليها وكلش ولا بلا ما تحكي تخرج لك هكا تشعل شعيل. شوفوا الله يبارك كيفاش خرجت لي تشعل شعيل. غسلت تاني هذوك العيون، يعني الريسان تاعها les côtés تاعها منا ومنا، ومن بعد شوفوا بصح خرج منها الخير والخمير، ما نكذبش على خياتي خرج منها الخير والخمير. alors لهنا تاني كنت نحيت لها هذاك. الزجاجة تاعها تاع الفوق كنت نحيتها بعد ما يعني باش نرغونها منا ومنا، وتاني رغونت من الداخل. حكيت الباب هذاك même هذاك زعما واش خرج كامل، parce que الباب تاعها كان vraiment راكم عارفين cuisinière، الباب تاعها كان vraiment، شوفوا كيفاش يعني راكم تشوفوا في هذاك الوسخ، حاشاكم واعزكم الله. alors انا يعني بطبيعة الحال رغونتها كامل وشلتها، وهذيك هي، يعني ماشي شلتها، مسحتها bien sûr. وهذه هي، زدت جوزت نشاف على كامل، bien sûr زدت جوزت نشاف على الكوزينة parce que خليتها، هذا مكان. وهذه هي، وال couloir وديت من هيه والسلام بحري. قلت لكم انا كملت وهو الزوج قال لي يلاه خليت، ولا غير خليت، ما رجعتش هذيك الزجاجة تاع الفوق، ما رجعت والو، غير قال لي، قلت هذيك هي، يلا ن profiter، ماذا بيا نخرج. mais الله يبارك الغاشي القتل برا، امنوني غير واحد الغاشي برا، ما امنتش انايا. رحت directement لعند شمسو، شي دوزان تاع لحم حلو. حبيت نشارك معكم هكا بعض المقتطفات واش راهو حاط لتحت، ما قدرتش نصور لكم parce que رحت تاع rue d'Alger، الفوقه كان شوية فارغ ومن بعد بدا يتعمر، تحت كان الغاشي ما نقول لكمش. eh ben عنده الفريك، الروز بالكيلو، واش راكم حابين كامل تلقاوه عنده، اللي هو شمسو promotion. هايل يعجبني، يعني ما نكذبش عليكم. انواع تاع حلوة الترك الله يبارك، تاني كنت شريت شويه، تحبوه بالشوكولا، تحبوه simple، تحبوه بال pistache، كيما راكم حابين. ومن بعد لهنا تاني رحت درت جوله، دوك نشارك معكم مشترياتي اللي كنت شريتهم من يعني المشتريات اللي كنا شريناهم من البلاد، يعني كي طلعت البلاد. واش كنت حنقول لكم يا ربي حبيباتي؟ ايه، قلت لكم على شمسو راهو داير les promos على العينه، على المشماشه، على الزبيب، هادو هما وقيله ولا نانا، ماشي وقيله ولا نانا. المهم انا شريت قيمة كامل 30 30 30 الف، ودخلت للدار يعني باش نشارك معكم هاد المشتريات تاوعي. alors اول حاجة هذا، شوفوا لا ما خفتش نكذب، هذا ودايرو 26 الف. تاني هذه راهي 31 الف، لا لا، راهي 28 الف، وهذه 31 الف. 30 mille عينه، 30 mille هذه، ماشي 30 mille، هذه 14 mille طاحت لنا، 30 mille مشماش و 30 mille زبيب بطبيعة الحال. وحلوة الترك مازال لي الكيوي كان خلاص له، قلت من بعدا. وصبت هاد l'affaire بزاف هايله، يبيع فيه 32 في هذاك البيدون حبيباتي، ويبيع فيه قلت لكم 32، وهو يعني في الاصل تاعو 48 الف. شي تاني هذيك باش نشبح بها، وكانت خاصتني وحده برك هكا شريتها، وشريت يعني هذيك السليله، وشريت تاني هادو les boîtes. هاد les boîtes لماما واش دايرة فيهم حبيباتي؟ كنصيحه يعني نقدر نقولها لكم، ماما واش دير فيهم؟ يعني دير فيهم معدنوس والقزبر والكرافس وهذو دير فيهم، وامنوني غير يقعدوا لها مده طويلة وهما يعني محافظين. برك تعرفي كيفاش تحافظي عليهم، ديري لهم papier وتغلفيهم بالطبع وتغلقيهم، امنيني غير تقعد لك هكاك لحاجتك. المهم حبيباتي لهنا كيما راكم تشوفوا عاودت دخلت، ولا غير قعدت بحوايجي، عاودت دخلت، يعني مسحت غير هذاك الزجاجة تاعي، مسحتها هكا بال produit وبهذيك chiffon spécial تاع الزجاج، وبديت نخدم فيهم. بطبيعة الحال رجعت كل حاجة بلاصتها هكا باش يعني نكون يعني كيفاش يقولوا رسميا كملت ال nettoyage تاعي تاع داري. راني منها اللي جيت من دارنا وانا اجبد اجبد اجبد، كل يوم ندير حاجه، كل يوم شي حاجه، كل يوم ندير زوج حوايج حتى ثلاث حوايج، والله ما نريح. والعشاء تاعي يعني كنت درت مقارون، ما صبتش ندير، امنوني ما لقيتش واش ندير، خلاص عييت. وحاجه واحدة اخرى كنت شريتها، كنت شريت هاد la boîte، بالك راني ما وريتها لكمش، هذه بزاف هايلة تاع الزيتون. شوفوا حبيباتي كيفاش ترفد، وشريتها 12000 من البلاد تاني، وندمت ندمت لي شريت وحده، قاعدة نقول غير شريت زوج. شوفوا لهنا هذا الزيتون اللي خدمته معاكم، هذاك الحار وال normal يعني اللي بالاعشاب هايل. وكان عندي زيتون يعني بلا عظم dénoyauté تاني تاع طاجين زيتون ولا، زدت عمرته لتما. ومن بعد قلت على بالي parce que انا زوجي يموت على الزواتن في رمضان، يحب الزيتون هذاك الخضار، يحب الزيتون الكحل، وكان زدت واحدة اخرى ندير فيها زيتون الكحل وندير الزيتون الاخضر، والثالثة ندير فيها هذيك parce que يحبها هو يموت عليها، هذيك اللي فيها الخضار وكلش. هذه هي حبيباتي la vidéo تاعي تاع نهار اليوم، نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، ودوكا نقول لكم سلام.